السلام عليكم. j'espère que vous allez bien. كما وعدتكم في الفيديو السابق راح نبداو اليوم سلسلة دروس تعليمية حول الفياج ديالي. اليوم راح نديرو انتروداكسيون صغيرة جوست مدخل للفياج ديال. نبداو على بركة الله. سي كوا الفياج ديال؟ الفياج ديال سي اون ابريفياسيون متركبة من زوج ابريفياسيون اون فيت. الاولى سي في اللي فيها VHCEC معناتها Very High Speed Integrated Circuit. Very High Speed Integrated Circuit معناتها un circuit intégré de haute vitesse. وال HDL اللي قصدوا بها ال Hardware Description Language. Very High Speed Integrated Circuit Hardware Description Language. واش معناتها؟ c'est un langage de description matérielle. توصف لنا هي لغة وصفية ماشي لغة برمجية. كاين فرق بين اللغة البرمجية كيما سي بلس بلس سي شارب جافا سكريبت اكسيتيرا واللغة الوصفية كيما ال HTML و CSS وما شابهها. واللغة الوصفية نتاع الهاردوير كيما هنايا ال HDL Hardware Description Language اللي عندنا par exemple عندنا ال VHDL وعندنا ال Verilog. le VHDL c'est un langage de description matérielle. منين جات ال VHDL سابقا كيفاش كانوا يديروا باش نرسموا un circuit logique؟ كنا لازم ندوزو على طابل فيغيتي ومن بعد موراها نخرجوا لي زيكواسيون بوليان. ابري نخرجوا من لي زيكواسيون بوليان نخرجوا circuit logique ديالنا. هذه الطريقة يعني في مراحل متقدمة pour dessiner des circuits avancés شوية. طريقة ما تنفعناش بزاف وطريقة تضيع لنا بزاف الوقت. عليها جات لي HDL اللونغاج HDL Hardware Description Language باش يسهلوا لنا الامور. تولي لنا السيركوي لوجيك اللي حابين ديسينيوها عباره عن دي انستركسيون ان بروغرام ان كود à base de حاجه اسمها سينثيزور. هذا هو اللي يحول لنا الكود من كود للسيركوي لوجيك. circuit logique هذيك نقدروا نديروها في dans un circuit intégré اللي يسموها مع الوقت يسموها ASIC application specific integrated circuit. حنتحدث عليها في الفيديوهات القادمه ان شاء الله. ولا نديروها في un circuit reprogrammable كيما ال FPGA. واش عندنا؟ نبداو في ستركتور جينيرال دان كود VHDL. ستركتور جينيرال دان كود VHDL واش عندنا؟ نبداو توجور باللايبراري. قادر تكون اون بيبليوتيك بيرسوناليزي اللي حنا نكريوها نديرو فيها لي فونكسيون تاعنا لي بروسيدور. ولا تكون بيبليوتيك بري ديفيني. والبيبليوتيك بري ديفيني اللي نوتيليزوها جينيرالمون بزاف هي الاي 3. جينيرالمون توت لي كود تاع الفياج ديال اللي راح نشوفوهم مع الوقت يبداو بلايبراري اي 3 وبعد تحتها مباشرة نزيدو نديكلاريو الباكيج راح نخدمو به. الباكيج اللي هي لو باك اللي فيه لي فونكسيون لي فاريابل اللي راح نستعملوهم دي سيركوي دو باز عفوا كيما الاور الاند etc. نديكلاريو توجور au premier temps library E3 ومن بعد موراها نزيدو الباكيج. وما ننساوش في نهاية كل انستركسيون كاين un point virgule. ومن بعد هذا نلحقو الديكلاراسيون دي زونطري سورتي. لا ديكلاراسيون دي زونطري سورتي نديروهم في الانتيتي هذه. نيماجينيو que le système تاعنا c'est un circuit intégré une boîte ان ريكتونغل اللي ما نعرفوش واش كاين لداخلو وما يهمناش واش كاين لداخلو. يهمنا جوست واش فيه لي سونطري واش فيه لي سورتي اللي راح نكتبوهم في الانتيتي. الانتيتي
ما عندها حتى علاقة بواش كاين داخل السيركوي نتاعنا ولا واش راح يفونكسيوني السيركوي نتاعنا. لونتيتي نحطو فيها لي زونطري اي لي سورتي تاعنا. ابخي مور ما نديرو لي زونطري سورتي يجي الوقت باش نكتبو واش كاين داخل لابواط تاعنا، داخل السيركوي تاعنا اللي نسموها لاركيتكتور. لاركيتكتور تكون ديبون toujours d'une entité. Donc, une seule architecture toujours dépend d'une seule entité, mais c'est plusieurs entités. Mais on peut déclarer plusieurs entités, mais une seule architecture, on peut dire là, dépend de l'entité. Donc, généralement, la structure générale d'un code virtuel, comme on a library, package, entity et l'architecture نكتبو فيها الوصف تاعنا ولا description تاعنا واش راح ولا السيكوين تاعنا واش راح دير لنا par la suite. Donc في الفي اتش دي ال كاين plusieurs types de styles de description, راح نتحدثوا عليهم بديتاي في الفيديوهات القادمة لأنه حاجة مهمة. دونك عندنا فلوت دوني كومبورتيمونطال ستركتورال. ما نحب نطول عليكم خاطي على جال باش ما يكونش الفيديوهات تاعنا مملة. لهذا جاسبر يكون الفيديو هذا الاول عجبكم. اذا عجبكم ما تنساوش ديروا لي ابوني في لاباج تاعي وشان تاع يوتيوب جيم، وما تنساوش ديروا لنا جيم في لاباج فيسبوك اي لو كونط انستغرام تاعنا. دونك استناوني في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.